كنتم شايفني لوحدي، أنا مش وحدي، ده اللي معايا، ده اللي معايا، ده اللي معايا، سيد الأكوان، مش حاجة أطمن، طبعاً طبعاً نطمن، طول ما إحنا معاه، دايماً دايماً نتأمن، مش حاجة أطمن، طبعاً طبعاً طول ما احنا معاه دايما دايما نتأمن. يبقى انا كيف اتوكل على انسان، وازاي احزن لو فرقوني الاعوان. يبقى انا كيف اتوكل على انسان، وازاي احزن لو فرقوني الاعوان. واذا كنتم شايفيني لوحدي، انا مش وحدي، ده اللي معايا، ده اللي معايا، ده اللي معايا، العذر كمان مشقولش كتيره وقليله، لا تقعد من يد وسيله، ما تقولش كتيره وقليله، بعد من يد وسيلة، ما تقولش كتيرة وقليلة، بعد من يد وسيلة، شايل أركان الكون كله، عارفها بأصغر تفصيلة، وعارفها بأصغر تفصيلة، مش حاجة أطمن، طبعا طبعا بيطمن، طول ما احنا معاه دايما دايما نتأمن، مش حاجة أطمن، طبعا طبعا نتأمن، طول ما احنا معاه دايما دايما نتأمن. يبقى أنا كيف أتوكل على إنسان، وإزاي أحزن لو فرقوني الإنسان، وإزاي أحزن لو فرقوني الأعوان. وإذا كنتم شايفيني لوحدي، أنا مش وحدي، ده اللي معايا، ده اللي معايا، ده اللي معايا، مريم والروس كمان مش حاجة أطمن، طبعا طبعا نطمن، طول ما احنا معاه دايما دايما نتأمن، مش حاجة أطمن، طبعا طبعا نطمن، طول ما احنا معاه دايما دايما نتأمن. يبقى أنا كيف أتوكل على إنسان، وإزاي أحزن لو فرقوني الأعوان. يبقى أنا كيف أتوكل على إنسان، وإزاي أحزن لو فرقوني الأعوان. وإذا كنتم شايفيني لوحدي، أنا مش وحدي، ده اللي معايا، ده اللي معايا، ده اللي معايا، ماري جرجس كمان، ما تقولش إلهي ده سايبني، ده دايما هو اللي ساندني، ما تقولش إلهي سايبني، ده دايما هو اللي ساندني في الشدة، دايما ينقذني، وبإيده دايما محاوطني، وبإيده دايما محاوطني، مش حاجة أطمن، طبعا طبعا بيطمن، طول ما احنا معاه دايما دايما نتأمن، مش حاجة أطمن، طبعا طبعا نتأمن، طول ما احنا معاه دايما دايما نتأمن. يبقى أنا كيف أتوكل على إنسان، وإزاي أحزن لو فرقوني الأعوام. على إنسان، وإزاي أحزن لو فرقوني الأعوان. وإذا كنتم
شايف اني لوحدي انا مش وحدي ده اللي معايا ده اللي معايا ده اللي معايا مالي بينا كمان مش حاجة اطمن طبعا طبعا بيطمن طول ما انا معايا دايما دايما بيتأمن مش حاجة اطمن طبعا طبعا بيطمن طول ما انا معايا دايما دايما بيتأمن ايمانك كيف اتوكل على إنسان وإزاي أحزن لو فرقوني الأعوام يبقى كيف أتوكل على إنسان وإزاي أحزن لو فرقوني الأعوام وإذا كنتم شايفيني لوحدي أنا مش وحدي ده اللي معايا ده اللي معايا اللي معايا ببكر اللص كمان مش حاجة اطمن طبعا طبعا بتطمن طول ما احنا معاه دايما دايما بنتأمن مش حاجة اطمن طبعا طبعا بتطمن طول ما احنا معاه دايما دايما بنتأمن يبقى انا كيف اتوكل على انسان وازاي احزن لو فرقوني الاعوام يبقى انا كيف اتوكل على انسان وازاي احزن لو فرقوني الاعوام واذا كنتم شايفيني لوحدي انا مش وحدي ده اللي معايا ده اللي معايا ابونا تدرس وابونا مرقص كمان مش حاجه تفرح طبعا بتفرح طول ما انتوا معانا دايما دايما هنفرح نشكركم يا جماعه على المحبه دي معانا ابونا تدرس وابونا مرقص يعني حاجه كويسه قوي طبعا جبنا الصورة اونلاين يعني جبناها واحنا قاعدين في ساعتها دلوقتي